البنات انا ولا الجلوت اختي ولا ندخلوا نتبحروا. نور البنات كديرين لاباس عليكم؟ كلكم بخير ولا خير؟ اكيد مرحبا بكم في قناتكم بيوتي شيميكسا. معكم شيماء، كنرحب بكم فين ما كنتوا ومرحبا بيا عندكم الناس ديال الشمال. اكيد كنرحب براسي عندكم. المهم الغزاله ديالي كما تشوفوا معايا كون فلوق قصيره البنات، غنحاول نعين نبارطاجي معكم بعض الاجواء. البنات راكم عارفين مع لوكام وهذا انا ما كنقدرش نبقى نصور بزاف، راسي يعني كيبغي اللي يتفرج على العرق خصني عزيز هذا مع السقف ولا في الطوموبيل. المهم هذا ما كان الغزاله ديالي، غنحاول نبارطاجي معكم شي حاجه. يلا الغزاله ديالي كما سمحوا لي البرد كما راكم عارفين. يلا خرجنا دابا من لوطيل. البارح درت لكم فيديو قصير في 4 دقائق في بعد الاجواء كامل سفري للمدينه طنجه. اكيد طنجه هي العاليه بها خوخه مدليه. واش بغيتو من عندي؟ المهم ما شاء الله زوينه، البحر ديالها غزال، البحر ديال بلايا. مشينا هبطنا لبلاصه طورو، هبطنا اختي لكاب بلاراما طاوله ما عرفتش ديك البلاصه سميتها. المهم درنا تفججنا مع راساتنا، خسرنا شويه ديال الفليسات. ايوا هذا هو اللي كاين الغزال ديالي. عيتوني دابا خرجنا من لوطيل، من بعد ما فطرنا هبطنا الريستورون. اش يقول عند بالصباليوني. دابا حتى البنات ملي جيت انا لطنجه ما شاء الله الريستورات اي بلاصه مكتوبه فيها السميه بالصباليونيه، حيت تبارك الله الناس ديال الصباليون كاين نص ملي كاين هنا، كاين نص ملي يعني بزاف كاينين هنا داخلين بزاف. داكشي على داكشي علاش يعني قريبه الصباليون كيدويو غير بالصباليونيه، الكتبه كلشي كنصيب هذاك الشيء عا بالصباليونيه. اختي انا غادي نحاول نبين لكم كاستيخو شنو كاستيخو. المهم هذا هو اللي كاين الغزالات ديالي. انا لقيت انا دابا غادي ما نقولش لكم اختي واحد المنظر واش غادي نعاود لكم، بغيتها لكم واعر ما شاء الله. كلشي واعر، كلشي نقي، كلشي داكشي متول من زعما داكشي الناس ديالهم ما شاء الله. الهضره كي دايره ورزانه واخليها الله صافي والله. لا كلشي زعما من الصغير للكبير كلشي مأدبين والكلام ديالهم زوين. انتينا يا العائله جي عندي انتينا. ايوا اختي حنا دابا غادي واحد وسط واحد المنظر كما تشوفوا معايا الجبال بحال الشكل ديال داكشي ديال اوريكا، وهادشي موعر من اوريكا. المهم يعني ما شاء الله داكشي غزال. دابا حنا غادي باش ما نطولش عليكم قضاوي بزاف، انا دابا غادي في الطريق. قلنا اش غادي نديرو، شدينا عي الليله هنايا وقلنا الليله الثانيه بلا ما بحث اصلا بحال شويه ملي صافي طنجه راه كدوري كاين. انا بالنسبه انا جايه غير باغا نكتشف شي بلايص اللي ما عمري جيت لهم اول مره، كانت تجربه اول مره بغيت نكتشف. دابا قلت نشدو الليله الثانيه ماشي تماكن في نفس لوطي. صافي حضرنا البارح الله يجعل البركه، قلت نمشي اختي ثاني المرتي نكتشفها ونكتشف المضيه والفنيدق علاش لا. ايوا خليني واحد المنظر انا نوريكم البنات، واخا الكاميرا ما فهمتش كتبين لي داكشي صغير هو راه عالي. انتي شوفوا معايا البنات عقبه هنايا هابطه البنات، عرفتي تماكن كتبان هابطه طايحه. وشوفوا معايا الجبال راه كبار، ما فهمتش انا الشيء راه ما كيبانش على حقيقته. ها انتم شوفوا معايا المنظر رائع. ما قلت لكم الغزالات ديالي قلت علاش لا نكتشف حتى مرتين. حدنا جينا خاسرين الزباله ديال المازوط، وراكم عارفين اختي المازوط غالي وكلشي غالي. علاش اختي ما نضربوش ضربه عصفورين بحجره واحده؟ قلنا نجيو نشوفوا اختي مارتيل ونشوفوا الفنيدق والمضيق والناس ديالهم كي دايرين وندويو معاهم شويه بالشماليه. وقلت هكا نهار الاخير لا نبغيو نرجعوا راه ندوز 3 ايام على حساب، حيت لا خصني ضروري يدني الوقت باش ندوز عليهم كاملين. ما شفتهم كلهم والله ما رجع اختي البرشيد. انا قلت لكم خصني نمشي دابا لمارتيل، غنباتو تما غنكريو تما لوطيل، وغادي نمشيو ان شاء الله للمضيق حيت قراب لبعضياتهم، والفنيدق تقريبا بحال اليوم وغدا نكملوهم. صافي ملي غنتمو راجعين على رجوعي غندير الطراجي ديال شفشاون يا اختي. شفشاون يا نواره يا الغزاله يا الكويده، انا راني جايه عندكم. يلا رحبوا بيا اختي ولقاوني بالحليب والتمر. المهم البنات غادي نضرب ضروري الشام. قلت لي انا كنصحاب انا راه ما عارفاش البنات، ما تديوش عليا اختي حنا ناس ديال كازا راه ما عارفينش. لا ما جيناش كنكتشفوا ما تكونش عارفين. الراجل قلت لي راه انا عاد بالي طنجه هي المدينه الزرقاء زعما فيها داك الشفشاون زعما فيها، ولكن هي راه كاينه تقريبا 81 كيلومتر ولا 90 كيلومتر ديال الطريق ما بين طنجه وشفشاون. دونك حنا غنمشيو اليوم بعدا نحيدوا علينا هذا الطريق الاولاني، بعدا نحسدوا علينا هذا الباب، وعاد غادي نهبطوا ثاني شفشاون. صافي بعدا واخا غندور تما وناخذ الباروك ونتسالى مع راساتي تما ونشوف داك الزروقيه وداك الصباغه الزرقاء ما شاء الله، ونشوف هذاك واد ديال اغشور. شنو سميتو ديك البلاصه؟ شنو جيت يقول لنا اغشور ياك؟
عرفتش شبال ولا شنو. المهم تما كاين الواد وداك الشيء غادي نمشي ليه. صافي يلا خليكم معايا البنات، ان شاء الله غنحاول نبارطاجي معكم بعض اللقطات ان شاء الله في هذا الفلوق. يلا حبوباتي ما تنساونيش باللايكات. تهلاو في رياض. احنا البنات وصلنا اخيرا للمارتي. المهم راه دابا حطيت البلا ديالي انا الصول، ما بغيتش ميكس كما كنا كلشي الاخر كنا كلعين الصول. شوفوا معايا زبيتينات هنايا، زعلوك وبطاطا، وهذه البايله ديال الفتاح ولا لا جنوته لاباس عليها. خدات هذه خديت على نيت من هنايا. جيت للبحر بالصحه والراحه، جاتك زوينه جنة، جيتي زوينه. اخيرا وصلنا اختي من بعد الكريشه. دابا راه وصلنا هنايا البلايا ديال مارتي. ما شاء الله واحد الجو غنقولش لكم السخونيه، وهذا بحال بيسين وزرق. عرفتوا عارفين البحر ديال الشمال، ما نقولش لكم في الممتاز 1000 درجه. حيت دابا غادي ندير الكريشه ان شاء الله. جنة فاكره لابسه جات لابسه من المكان اللي شرينا منه. صافي انا غادي نبدل حويجاتي. ها حطيت لها البارطاج ديالنا هنا، غنبدل حويجاتي ان شاء الله وغادي ندخلوا للبلايا. يلا خليكم معايا بنات. انا لقيتونا دابا عاد بدلنا، صافي غادي ندخلوا ان شاء الله باش نتبحروا. شحال الساعه دابا؟ راه 4 ديال العشيه. يلا غندخلوا نتبحروا البنات. انا ولا الجنوته اختي وغندخلوا نتبحروا. يلا غادي نتبحروا. هذا صور انا مع اجي جنات كويده. لاباس جنات؟ يلا اجي جنات، اجي ندخلوا البلايا. اختي الناس ولاو كيدويو البلايا. ندخلوا الداخل البنات. ما شاء الله واحد الجو رائع وداير بحال بيسين. ديال الشمال. هلا يا مولاتي، انت ما لقيتونا البنات. يلا خرجنا دابا من البحر ديال مارتي، غادي ليا اختي الكابونيغرو. عمري جيت ليها، غادي نبهودي لها دابا. راه هي على طريق البحر نيت كما تشوفوا معايا في جنب البحر. بقاو عارضين نيشان 10 دقائق غادي نلقاوها. عملنا عي شويه وهذا صافي، وغادي نمشيو من تما غنطلعوا نيشان للمضيق. صافي وعاد غادي نهبطوا للفنايدق اليوم. ماشي دابا جنات هي بدريو كيدوي معاه. فين غنمشيو جنات؟ صافي واش قلنا كنا غنباتو في مارتي. الساعه قلت اصلا الوقت ما غيقدنيش، غدا الاثنين غنرجع في العشيه. صافي قلت اش غادي نديرو؟ غادي ما كريناش دابا انا في مارتي. صافي حنا عملنا غير الزربه السويعه هذا. دابا حنا خرجنا مع الخمسه غادي نهبطوا لكابونيغرو. وحبيبتي غادي نشدو الطريق اللي ما كاين ما يدار، نشدو الطريق للشفشاون. عندنا 91 كيلومتر. صافي نمشيو تما نباتو تما باش نصبحوا يا اختي في الصباح تما في الشفشاون، نضربوا فيها تورا ونتساراو تماكين ونشدو الطريق لبرشيد العشيه. ايوا هذا ما كاين الصلاه ديالي. يلا خليكم معايا البنات. كما تشوفوا معايا عبنا من في البحر ديال كابونيغرو حتى هو درنا فيه الباروك وخرجنا سير بلاص. دزنا المضيق كيتغالطوا لي مع فنايدق. ودابا راه حنايا في طريق بين الفنايدق. حنا قرابين اختي من نص مليون. صافي فنايدق موراها سبته نيشان 6 مليون ان شاء الله. يلا حنا غاديين دابا غاديين بقات لينا 10 دقائق ونوصلوا ان شاء الله الفنايدق. صافي تا هو نكتشفوه دغيا خاف نزربن باش نشدوا الطريق ان شاء الله للشفشاون. هاد الليله اختي راه رايحين في الشفشاون ان شاء الله. غنباتوا فيها تما باش هكا غدا ندوروها مزيان الصباح. ايوا اختي ميعادنا لعقوبتنا لمدينتنا. هذا هو اللي كاين حبوباتي. وقفنا هنا واحد الغابه نستراحوا هنايا.
راه باقيين غاديين، باقي شي 71 كيلومتر مع بقينا غادي توصلنا لسبته، ودابا بحال راجعين باش غنمشيو للشفشاون ان شاء الله. راجعين باش غنمشيو ان شاء الله للشفشاون. يلا حبوباتي ما سخيتش بكم، نتلاقاو غدا ان شاء الله مع فلوق جديد ان شاء الله غيكون بمدينه شفشاون. بغيت نشارك لكم باش ما يجيش طويل، هذاك سبيسيال اخر نهار عندي في شفشاون، غادي نبارطاجي معكم كلشي ان شاء الله في شفشاون. يلا خليكم معايا ان شاء الله، ما تغبروش غدا كنحماق عليكم. تهلا فريوس.